اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عاملين ايه؟ تعالوا بقى نجرب نعمل البطاطس في الاير فراير بطريقه سهله وبسيطه جدا. وهي يعني انا قطعت البطاطس توابل كده زي ما انتم شايفين، وهبتدي احط التوابل. ما سلقتهاش ولا اي حاجه خالص، حطيت بس التوابل، حطيت ملح وبابريكا وفلفل اسود، وبحط كده رشه كده من الملح زي ما رشه كده من الزيت زي ما انتم شايفين كده. بقلبها كده زي ما انتم شايفين كده عشان التوابل تدخل جوه البطاطس، وهنحطها ايه في الاير فراير. انا عندي جبت اللي هي بتاعه السيليكون دي، جايباها برضو من عند مستلزمات الحلواني. هنا هظبط بقى التايم عندي هعمله على درجة حرارة 200 اهو. هعمله على درجة حرارة 200 وهسيبها 20 دقيقة بس. بعد 13 دقيقة هنا زي ما انتم شايفين البطاطس اهي ابتدت تستوي معايا، خدت لون بس ما خدتش لون كله. انا عايزة ياخد لون كله وتستوي طبعا. هنا بقى دلوقتي بعد 10 دقايق يعني كانت 15 دقيقة، بعد 10 دقايق بقى رحت ايه بصيت عليها، وزي ما انتم شايفين كده مستوية وحلوة معايا. رشة زيت بس عملت ايه احلى بطاطس بجد، طعمها حلو جدا ومستوية جدا. تعالوا برضو نجرب بقى نعمل قرنبيط برضو في الاير فراير. دلوقتي معايا قرنبيط طبعا انا متبلاه التتبيله طبعا اللي هي بتاعه الكنتاكي عشان تطلع مقرمش معايا ويطلع حلو. هعمله برضو هرصه كده في الاير فراير، وهحط ايه رشه كده من الزيت زي ما انتم شايفين. هظبط برضو التايم معايا هنا على درجه برضو حراره 200 وهسيبها 25 دقيقه زي ما انتم شايفين كده. هنا بقى دلوقتي بصوا خدت لون حلو وجميل، بس ما خدتش كله. هسيبها بعد ايه كانت 25، بعد 19 دقيقة شفتها لقيتها لسه 15 دقيقة لقيتها بقت جاهزة معايا اهي زي ما انتم شايفين. نيجي نعمل بقى برضو نعمل الطعمية برضو في الاير فراير. عملت طعمية بقى وحطيت عليها شوية كزبرة كده زي ما انتم شايفين، وشكلتها بقى زي ما انت شايفة كده. وهنبتدي بقى نحطها في الاير فراير وعايزين بقى نشوف النتيجة. هحط برضو رشة كده من الزيت، البخاخة اللي عندك بتاعت الزيت، رشي بس كده رشة بسيطة. وعملتها على درجة حرارة 180 و15 دقيقة. بصوا زي ما انتم شايفين طلعت حلوة وجميلة معايا ومستوية وخدت لون جميل.